قناة عجايب تقدم لكم برنامج حكاية مثل، تقدمه لكم ريما الحبيبي. في يوم قعدت أنا وواحدة صاحبتي نفكر ليه زميلنا اتطرد من الشركة فجأة هو ومديره. فضلت تسمعني وفي الآخر قالت لي: يا بنتي للأسف حاميها حراميها. الولد ده كان دايما بيسرق ومديره كان دايما ساكت لأنه كان بيغطي للأسف عليه، لحد ما الموضوع اتفضح واتطردوا هما الاتنين. فقلت لها بكل حزن: يا خسارة والله، كان ولد ذكي وشاطر، بس زي ما قلتي حاميها للأسف كان حراميها. لو مديره كان عنده ذرة ضمير كان فوقه ونصحه، بدل ما الموضوع كبر واتطردوا شر طردة. وبعدين قلت لها: تعرفي أصل حكاية حاميها حراميها؟ فقالت لي: لأ. فقلت لها: طيب تعالي احكي لك الحكاية. زمان سافر 3 شبان لبلاد قريبة جدا من بلادهم، ولسوء حظهم واحد استغلهم وسرقهم، ولأنهم ميزوا شكله فضلوا يدوروا عليه في كل مكان لحد ما وصلوا له وأخدوه وراحوا على القاضي، اللي أول ما شافهم وقعدوا يحكوا له اللي حصل قال لهم: طيب سيبوني دقيقة واحدة مع الحرامي، أو قصدي يعني الراجل اللي انتوا بتقولوا عليه إنه حرامي، وأنا هنادي عليكم بعدها. وفعلا خرجوا، وبعد دقيقة نادى عليهم وقال لهم: مش حرام عليكم تتبلوا على عباد الله؟ ليه تتهموا الراجل بالسرقة وتقولوا عنه حرامي؟ الراجل بريء ومعهوش أي حاجة تخصكم. استغربوا جدا وفضلوا يحلفوا ويقسموا إن هو اللي سرقهم، لكن القاضي مصر إنه ما حصلش أي حاجة من الكلام ده. ولحسن حظهم إن كان فيه راجل من أهل البلد واقف متابع الموقف، فقرب منه وقال له: بقولك إيه، ما ترجع للشباب فلوسها، دول برضو أغراب، وأوعدك هديك قطعة ذهبية مقابل إنك ترجع لهم كل فلوسهم، ويا أخي الحلال أحسن من الحرام. فقال له: على فكرة أنا كنت هرجع لهم فلوسهم، لكن القاضي هددني وطلب إنه يقسم معايا الفلوس، ويا إما أعمل كده يا إما يسجني. فبص الراجل بكل حزن للقاضي والحرامي وال3 شبان وقال: حاميها حراميها. ومن ساعتها وبقى مثل شائع ومعروف جدا في المواقف اللي فيها المسؤول بيقسم مع الحرامي بدل ما ياخد موقف ويعلي قيمة الحق. قولوا لنا بقى، كام مرة قلتوا المثل ده في حياتكم؟ كنتم مع برنامج حكاية مثل. انتظرونا في حلقة جديدة ومثل جديد، واكتبوا لنا في التعليقات تحبوا تعرفوا مثل ايه المرة الجاية. وشكرا لكم والسلام عليكم.